بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لوليه والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، موضوعنا في حلقة الأخير النجاح الحقيقي في الدنيا والآخرة. قال تعالى في كلامه المجيد: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال تعالى في مقام آخر: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. النجاح الحقيقي لا يكمل في الدنيا فقط، بل في الآخرة أيضا. الذين يتقون الله ويعملون صالحا فيحصلون على النجاح في كل شيء، لا يفوتون على أحد إلا الذين يستمعون في سعيهم إلى النجاح بلا تكلف. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. إذا كانت النية صادقة والقلب خاشع لربه فإن النجاح يحتمي في كل أمر. ولا يكون النجاح في الدنيا وحده، فإن الذين يستمشقون في أحلامهم ويسعون لكل ما يفيدهم في دنياهم فقط لا يكونون في النهاية في النجاح الحقيقي. إن النجاح في الدنيا والآخرة في تحقيق رضا الله والسعادة في حياة فاضلة، وفي النجاح في الآخرة بالجنة والرحمة. ستفتح إن شاء الله العزيز سلسلة جديدة تحمل في طياتها مواضيع عملية لتحقيق النجاح في الدنيا والآخرة، فترقبوا.